الحمد لله، بناء القصدير رجع نسبة 15%. كل البيوت القصديرية قضينا عليها، وما هوش بالعنف، سكناهم عمارات، ولادهم راهم يتمتعوا بالكهرباء والماء والغاز الى اخره والمدارس. وهما راه عندهم ازمه دروك، هما عندهم ازمات في الاحياء القديمه تاعهم، وخايفين من هذه المظاهرات العنيفه اللي فيها الحريق وفيها كذا وفيها كذا، لان الحي كما كان هذه 40 سنه راه موجود 40، الكثافه زادت وما بناوش وما يقدروش يبنوا، لان النظام هم ما يسمحش باش نبنوا. احنا في هذه 4 سنين فاتت 1,700,000 سكن داوها الجزائريين والجزائريات، مبروك عليهم.